العرب وينكم؟ بعدكم نايمين؟ قوموا وقت السحور، قوموا اصحوا قبل لا يوكلوكم ضربة محترمة. اليمن جاي تقصف بطائرات أمريكية وانتوا على الوضع الصامت، متخاذلين وحاطين راسكم جوا اللحاف. كل همكم ترسون بطونكم وتدورون على أقوى خصم لكم بالتيك توك. اليمن اليوم واقفة وحدها بمواجهة أمريكا، تتحداها بلا خوف بلا تردد. وانتوا وين يا فرسان السنابات، يا أبطال الريلزات؟ وين النخوة، وين المروة، وين الغيرة؟ طبعا غزة قبل كشفتكم ومسحت بيكم الأرض، والآن اليمن مكملة عليكم، ما ضل عندكم ولا شيء. ترى التاريخ ما يرحم، سمعوها زين. إذا اليوم ما تحركتوا ترى باكر جاي الدور عليكم، وذاك الوقت لا تحلمون واحد يوقف وياكم. السلام عليكم، تحياتي للجميع. 9 شهداء و9 جرحى في أصل العرب في اليمن العزيز، عظم الله أجرك يا اليمن، من قبل الطائرات الأمريكية. تعرف ليش؟ بس عشان طلعت اليمن وقالت سوف نستأنف عملياتنا العسكرية والبحرية إذا لم تدخل المساعدات إلى غزة. وين الدول العربية؟ سامحونا يا أهل اليمن، سامحونا يا تاج راسنا، سامحونا يا أشرف وأجدع دولة من بين الدول العربية أجمع. وأنا مسؤول عن كلامي. أنتوا السند، أنتوا اللي ما تركتونا، أنتوا اللي ضليتكن معانا لحظة بلحظة. كل الاحترام، عظم الله أجركم، ويا ريت الكل مثل اليمن، يا ريت. السلام عليكم. سلام على اليمن وشعبه، الشعب الذي يصرح تحت القطف: والله لن نتوقف ولو فعلتم ما فعلتم. الشعب الذي أبى إلا أن يكون شريك وسند وعضد لغزة، فقدم لها كل أنواع الإسناد البحري وكل أنواع المسافات، وكان عامل شغل على النت لا يوصف. اليوم يتعرض اليمن لحملة ظالمة لأنه رفض الحصار الظالم على غزة، لأنه رفض الجوع على أطفال غزة، فتوقف معه واستمر معه وقدم معه الشهداء. بينما أمي كاملة وقفت عاجزة أمام إدخال المساعدات أو حتى إلزام النتن بالهدنة. فحفظ الله اليمن وغزة وكل الأحرار من أبناء الأمة.